السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماسيتو معكم اجعلكم شاهد خير وجعلكم ريم ماسك فيديو جديد. جاني خبر حالا بالا فعلا على السكايب واخا اغنية جديدة اقتصف بها شي من الفنانين ولا شي كيف دراما يا عزيزي المشاهد ودراما تفوت ريم ماسك لا سكايب ولي الناس كاملة وانا من الناس كاملة فدا ولي وانا جاي نعرف ولي شعدل ريم ماسك يلا نبدا لو عدل لايك عدل الاشتراك شخصية سكايب ركبتني طور في الوقت الامي قلت لي انا عدلكم فيديو شطرا ما يقدر يفوتني ترند ولا يقدر يفوتني ذا الحوار وذي المشكلة فقعد في الوقت لابس الجماجم عاجي وكلت ذوي انا لابس كلت وكارد الشيل الشيء الاخضر في عيني يناديني نحو الاعمق ام يا الاعمق والله انا جاي نعدل ريفيو على ذي القنيه ونقيمها ونعرف سكايب شو يقول وذا اللي عموما نحن كبرنا من صقرنا على سكايب يقري الحكومه يقري جينكات شو سكايب ازين شي فيه على انه يقول ذا الحقيقه سكايب يوخذ قنيه من كل فتره زمنيه بعيده من الاخرى يقين نهار موخذ قنيه اللي تجبر فيها حقائق واعترافات وفضايح ناس معينة احنا واثقين في سكايب من ذي الناحية فمن درى كان ذي اللي ليه يقول انا ما سمعت الاغنية كان ذي اللي ليه يقول عن ذو المشاهير والله ذو الفنانين حقيقة والله متبلع عليهم ما نعرف انا ما عجب سكايب يتبلع للناس يا زينتو يلا نبدأ كل الصفرة قال عنه مخرج في هذه الفترة فاتح بنطرة في التلفزيون معدل قزرة ليه ينظم سهرة قصدك يا سكايب شنو هو قصدك على انه الصفرة قوات ها ينظم سهرات وحفلات وليلية وذا الجو الله يهدينا ويهديك الله يهدينا ويهديك يا سكايب دور نحرك عليه انت الطاير منه القبرة سكايب كيف اقسم بالله بنحرك عليه ليه تطير منه القبرة انه زاد فام رفري ولا الصفرة وبلا بلا بلا برشو دو كونكت شطان شكلت نيشة معدلها تبقريشة ماي جودنس يا إلهي سكايب ينقعد له ينقعد له يدور بيها معيشة محصل منها ببرايشة طافلات سناب مسمينه خشيشة طافلات سناب مسمينه خشيشة الخشيشة جات الخشيشة مشات أنا والله ما نعرف كان سكايب ذا اللي يقول حقيقي والله متبلي على الراجل أنا ما نعرف حربين مو مالذني يقين نعرف لا لين سكايب ما يكذب خصوصا بغنى يكمي تعرفوا عنه لحشيشة واد الصبرة يكمي لحشيشة لا ما نعرف ما نعرف ما نعرف فهم ما شفناه ولا مصدقين عنه شي هذا هو الشباب ما هو اللي سمعته تصدقوه فهم يكمي لحشيشة ما يكمي لحشيشة حان انا نآمن بشي قال له بريف اعطيني دليل نصدقك بو لسان انا ذاك ماني مرغوفش فهم فأنا طبعا نحاز لسكايب وأنا من طرف سكايب يعني إذا الخلق أنا ما نعرفه فأنا سكايب 100% بصموا عليه كاملين ماسك سكايب ما فيه شانس على عامي يزال يقرن بولي ذا ما يعدلني فاهم نص النت وفي الأغنية أوكي نقول الهن كرد بيها معنى ناش معنى فؤاد صفرة طلع لي والله شرير بي أوكي فؤاد صفرة طلع لي شرير بي نو خلي شي قالوا بريف سكايب طاني بريف أوكي فؤاد صفرة شرير بي طلع لي سكايب ما طاني بريف دليل على أن فؤاد صفرة ماشي بذي الطريق انا ماني مصنف لسكايب ولا غيره عطي ايفون يدور يشيح كل ليله بالمشاريع يشري ويبيع حياه المسخه مسميها تشحشيح سكايب ارحم الراجل سكايب دب راجل الراجل راجل كبير قد بوك جماعة عملكم هسه بالفن تعدل السياسه نقع بالنجاسه اللي تعدل ما يتواسل جماعة عملكم ماسة في الفن تعدل السياسة ناقعة في النجاسة اللي تعدل ما يتواسل شوفوا هي غافية اوكي اي شيء كلام متباشي نهايته السين والتاء مربوطة فهم يجرو يقير ذا اللي كارد رفري ذا اللي قني مع سكايب حسو كي دقيق الياقوت حرفيا يمزو براب نتيجتك زيرو كي يجريو كوبيك مخزي كي بتيرو اسبس دسالو حمزة مولي فيهم حمزة فيهم يلا نشر لي فضايح ماي نمزي سكايب فرام ديجيرو ماي نمزي سكايب فرام سكايب لا سمعت على انه قاسها امريك الراجل حرفيا ما له شي في امريك فات بدا يدخل لي انجلي في غناه الله يرحم الذي مضى بدا لي ماي نيمز سكايب الصبح دور يقول لك جو فاك يور سيلف دو يو نو هاو تو فاك يور سيلف هذا ما يبيك تو عارف اكل كيف تديك سكايب فرق له الكلام فول ما فيك سبات سبات فول ما فيك تو عارف اكل تجيك اشياء عبين اصحابك عن علي بارك يجيك يا رايح اقسم بالله بياخدني في حته مقطوعه اسمها المواسير وكان بيغتصبني بيغتصبني جامد قوي قوي وانا اقعد اقول له بلاش حرام بلاش بس انا كعاطف انبسطت قالوا شايع بين اصحابك يعلن علي يجيك علي ده منهم ما ندري
هل فعلا حمزة براين شاذ ويجيها واحد من أصحابه؟ ما ندري. الراجل تخيم مع عمرة فاتحوا صورته، ما نعرف سكايب الكلام جايبه من منين، ما كذبناه ولا صدقنا. سرقت فولت لا تيمور وانت حوج ما تخلص الدين. قال على حمزة براين سرق فولت لا تيمور اللي هو طالب لا تيمور. متذكرينه الفن هذاك بتين يا ربي هون في فرنسا غالبا، سمعت على انه قاس في فرنسا والله ما دام مشى شوف فرنسا وفهم لوسا خلي في موريتان وفنانين موريتان مسكين توحشته. راهو غنى على مرابي طوق نيه شاعتك ساعه حد اسمع هذه برين نعرف انا قلبك والله جاي من منين. ماني خلق اللي يقول وني قد زيرك وبني نفخ بهم اللي كيف تمنى من دندني داخله. برو شوف منى من دندني كهله قدام ما تنفهمت زين ما ندخلوا هذا النوم الحوارات. الله بوني عن اني فاك مستغني شكرا في الاغنيات عني وحتى زاد يفقعني. شكرا لما نادم حسو زين شكرا بلقنا يطعني حتى زاد يفقعني. سلم علي شابو لك. انا اكره شي نشوف الصيفة قون طيب باله ومنافقين وغالبا الفنانين فر اللي يشكروا في غناهم ذا كيفتهم. جماعة منكم اسب الفن متعدل السياسة مقعب النجاسة اللي تعدل ما طارق دور من علي بارك ما يصلي ولا يبارك قص لا تارك معالي متبارك فم فم بارك حد متروح بالموسيقى ما يشارك. من هو اللي قايم عليه قال انه ما يصلي الفنان شباب لا تعرفوا الفنان قول تاع تكتبوا لي في كومنت. انا سكايب حرفيا جيب ناس ما نعرفهم والله الفنانين عادوا ياسر وانا ماني متابع والله الدنيا سيكم والصبره فنه لا ذاك والصبره مخرج والله منتج والله كمل ما عندوش المعارك سوي جيرانك ما نكسالك. كيف قام على واحد شاف واحد متخطين قال سويجي قال ويلا سويجي مالك سالك يلقني حرفيا اللي يشرب فيها وصحكم كامل وصحكم ورلين تشرب فيه الاغنية سكايب احلفوا هو كان سيجي سكس اللي يجي عنده اللي يخرج به يقول له بيبي. قال له سيجي سكس اللي يجي عنده اللي يخرج به يقول له بيبي كلام كبير كلام كبير واتهامات كبيرة. اللي عدله ما يتواسى في الخاز ومدرسة صيدة سمعتها خاسرة ما هي سلكة من الشاشرة اخبارها ياسرة راهي ما هي عاسة بها اللي قوم عايشة بالنجاسة. اوف منادم حسو زين حسو زين سكايب حسو ما في شانس قاع يقر سكايب رابير متشين غير ذي جاي معاه واحد كارد ورفري حسو ما شاء الله فتبارك الله اللهم لا حسد بسم الله الرحمن الرحيم حسو تلمع حقيقي ولا نعرف هو منهم. فيديو طلع لنا في سكايب واحد سكايب اناني طلع اصحابك اللي غنوا معاك والله طلع لنا اساميهم والله انا اللي ودت الاغنيه الاصليه ما ريتها اصلا هذه الاغنيه جايبها من تيك توك ففيتكم على اغنيتكم وصربت وانتشرت في تيك توك سابقتم وتطلعوها في يوتيوب اصلا يوتيوب ما في ذي الاغنيه غالبا اول حد اللي يطلعها في انا وهو نعدل عليها ريفيو فتموا حافظوا على البروجيهات اللي تعدلوا الا هما الاغنيه ولموهم بعيد لين تفوتوا توفوا البروجي طلعوه في يوتيوب في القناه الاوفيسيال لا ينسرق مجهودكم. خلاص الموضوع سكايب قال اللي قال عندي جماعه كما قلت لكم ما صدقناهم ولا كذبناهم ولا حتى يرعى يكرد الكلام على انه واش على انه احتمال واحتمال لا واحتمال وهكذا. انا ميل من انا مع سكايب انا نبصم عليها بالعشره انا مع سكايب ومعاه على عمية ما بيه شانس قاع ليش لانه حمار رجالة سكايب راجل وانا نحترم الرجالة ونقدر الرجالة وانا من طرف سكايب ما بيه شانس قاع كلام سكايب حقيقي الله اعلم ذاك انا ما نعرف لوش انا جاي نعدل ريفيو على الاغنية ونعطيها جيسر جيس بوك خناشيش كونفر فذاك انا ماني مرقوشي ويلا انجوي نجبر ان شاء الله في ريفيو جديد والله فلوق جديد والله رياكت جديد والله اي شيء جديد. هاتوا خليكم لايك للفيديو واشتراك القناة ويلا بيس اوت.